السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي الغاليين؟ كل سنة وانتم طيبين، ورمضان مبارك يا رب علينا وعليكم أجمعين يا رب، ويعد علينا الأيام يا رب بخير وستر وصحة وسلامة يا رب، آمين يا رب العالمين. والله العظيم وحشتوني يا غاليين، والله وحشتوني. أنا عارفة إن أنا طولت خالص في تنزيل الفيديوهات، بس والله يعني كل اللي اقدر اقوله لكم انكم تدعوا لي ربنا يعيني يعني ان شاء الله ويساعدني والحمد لله رب العالمين على كل حال. انا قلت النهارده جارتي كانت الله يكرمها كانت عطياني كيس البلح ده، هو من كام يوم كده قبل رمضان، على اساس يعني نفطروا بيه انا والعيال. فقلت اقعد اتسلى كده شويه معاكم واحكي معاكم شويه وانا بفصص البلح اللي هعمله ان شاء الله، وربنا يتقبل مننا يا رب صيامنا وقيامنا، امين يا رب. فقلت افصص شوية بلح كده على كدنا والعيال، ولما بنحط عليه يا حبايبي كده شوية مية سخنة بينزل اللي فيه، يعني كل العصارة اللي فيه والسكر، يعني مش بتبقى مش محتاج سكر يتحط له، هو بينزل الحلى اللي فيه كله في المية السخنة دي. والحمد لله رب العالمين، كلها نعمة وفضل من عند ربنا الحمد لله. أنا بس والله يعني ليا كام يوم كده زعلانة وتعبانة نفسيا وواخدة على خاطري يعني. يعني ولدي الكبير كل فترة يطلع كده ويزعلني ويطلع له بكلمتين مش كويسين، ينكد عليا فيهم ويزعلني فيهم، وانا يعني ما فيش بيدي حيلة ان انا اخد معاه اجراء وحش، لان هو ملهوش غيري، رغم ان هو والله العظيم بيزعلني بالكلام وبيجرحني بالكلام اللي بيقوله لي. بس هقول ايه برضو، في مثل بيقول كده ايه، ادعي على ولدي واكره اللي يقول امين. فيعني بقول في نفسي ايه، ماشي اديك زعلتي، هتعمل ايه معاه؟ ما فيش حاجة اعملها معاه، لان هو لسه طفل وما ملهوش حد غيري. يعني كل اللي طالباه منكم تدعوا له بالهداية، ربنا يهديه عليا ويهديه على اخواته، لانه هو يعني مش عارفة اقول لكم ايه. والله انا مش قادرة اتكلم عنه كلام وحش، لانه مهما كان ولدي، بس ده برضو ما يمنعش ان انا زعلانة منه وبيزعلني منه في طريقة كلامه وفي اسلوبه وفي معاملته معايا انا واخواته. يعني كانت نفسيتي تعبانة خالص ليا كام يوم، وزودها عليا من امبارح، وجه الصبح النهاردة برضو زودها عليا برضو بكلمتين مش كويسين، لدرجة ان انا قعدت ابكي وصعبت عليا نفسي خالص يعني. مش عارفة اقول ايه غير ان ربنا يهدي يا رب. هما شايفين قدامهم انا بعمل ايه عشان خاطرهم، بستحمل ايه، ولو اطول ان انا اجيب لهم الدنيا كلها مش هتأخر، بس يعني ما باليد حيلة وغصب عني، انا بعمل على قد ما بقدر وبعمل اللي بقدر عليه معاهم. فيعني مش عارفة والله اقول لكم ايه، مش عارفة اقول لكم ايه، مش حابة احكي ومش عايزة افتكر برضو في نفس الوقت، مش عايزة افكر نفسي بحاجات تنكد عليا وتزعلني. يعني هكتفي ان انا اسكت وادعي له بالهداية، ان ربنا يهديه ويصلح حاله يا رب، لان هم ملهمش غيري وانا ماليش غيرهم. انا لو عليا هعرف اكفي نفسي انا، بس ان انا ما اقدرش افرط في عيالي. يعني انا بقول لنفسي لما هو بيزعلني، بقول لنفسي طب ما انا ايه اللي مخليني مستحملة ده كله، واللي يخليني اشوف الذل واستحمله عشان خاطرهم؟ ما انا لو عليا مفيش غير لقمتي بس، وهعرف اكفي نفسي. بس بقى ارجع واقول طب ما هم عيالي وانا ما اقدرش افرط فيهم ولا اقدر اسيبهم، يعني مش هبقى انا والدنيا عليهم والناس الجاحدة اللي هي المفروض تحن عليهم، اللي هم اقرب الناس ليهم. واقول لنفسي معلش كله عند ربنا وثوابك عند ربنا، واستحمل احتسب تربيتي ليهم واستحمالي الذل اللي انا بشوفه عشان خاطرهم ده لوجه الله، عشان خاطر بس الأطفال، عشان يعرفوا يشدوا حيلهم ويوقفوا على رجلهم ويعرفوا يواجهوا الدنيا.
أبقى أنا ساعتها أقول إن أنا أديت رسالتي معاهم وخلاص كده كفاياني. لكن أنا مجبورة وغصب عني لازم أستحمل، بس أنا برضو بشر وأنا إنسانة ويعني بزعل، والدنيا يعني جاية عليا بزيادة. ف يعني برضو بقول لمة عيالي حواليا هي اللي بتهون عليا. فلما يجي من أقرب حد ليا اللي هو عيالي إن حد منهم يجرحني ويزعلني بتبقى صعبة. يمكن أستحمل من اللي برا والناس الغريبة كده كده غرب، يعني مش هزعل منهم قد ما أنا هزعل من عيالي اللي استحملت عشانهم ولسه مستمرة إن أنا أتحمل عشانهم. بالله عليكم، بالله عليكم، لعل أحد منكم أقرب مني إلى الله يدعي لولادي ولولدي الكبير بالذات بالهداية وصلاح الحال، ويهدي عليا وعلى أخواته. يعني لما يبقى الابتلاء في عيل من العيال بتبقى صعبة، بتبقى الصدمة صعبة، وأنا فعلا زعلانة منه. بس ما أقدرش أقول أي كلمة، ولا أقدر إن أنا أدعي عليه، ولا أقدر إن أقول في حقه كلمة وحشة غير إن ربنا يهديه يا رب ويصلح حاله. وكل سنة وانتم طيبين يا حبايبي يا رب، ويعود علينا وعليكم الأيام بخير يا رب. بالله عليكم ما تنسوا تدعوا لأختكم أم محمد، ولكم بالمثل يا رب.